بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا تبت يدا أبي لهب وتب أبي لهب وتب ما أغنى عنه ما أغنى عنه ماله وما كسب كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب حطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله مولانا العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم